صراحة أكثر حاجة choquante، أنا تو رجعت للرباط، كنت في فاس بعد ال deuxième match، اللي normalement الرباط عاصمة وتكون أغلى، الأسعار لهنا أرخص من فاس، مش normal. فاس، مع كامل احتراماتي، معناها ما فرحوا بينا وكل شيء، ما عندهم تحايل والاسعار ياسر طالعه معناها على الاخر، في que ce soit في الماكلة ولا في العصائر ولا كل شيء، معناها les jus يعني des جسمك ال jus متاع ما عناش منه في تونس apparemment احنا، متاع القصب السكري، حسيلو سومو 5 درهم، لهنا غادي يبيع فيه ب20، 4 مرات أكثر. الماكلة زاد bizarre bizarre، normalement عاصمة أغلى. بخلاف برشا حاجات ما عجبتنيش أنا في فاس والله، pourtant مدينة تاريخية على الآخر، وما ربي يهدي وكا. هذا أبن jus برجولية عندي أنا، عصير شو اسمه قصب السكر، ما عناش منه في تونس، اما ياسر بنين والله. Bon بالله كان فما في تونس قولوا لي. خويا اهلا وسهلا، ça va؟ ساعة لاباس؟ نصايبوا له بلاستيك ولا زاج؟ 5 درهم يعني تقريبا 2000 وحاجة توانسة تقريبا. يا هو المعلم. ذاك القصب وش اسمه زنجبيل وسميه ربي وقارص، trio trio مع بعضهم يجي. يا غالي شكرا، بارك الله فيك. فرحت بيك. بسم الله. بنا والله بنا. الله يحفظك، شكرا، الله يخليك، شكرا. خونا عدنان معناها ضحية من ضحايا الغلاء الفاحش بتاع المغرب. احكينا خويا المعيشة في المغرب، رانا تعرينا. غالية غالية المغرب، تونس خير ابني. تونس ارخص خالد. تونس رخيصة بالنسبة. يعني زوينة المغرب، علاش خويا مزيانة المغرب. مزيانة ما غالية وكاو عادي. غالية فقط معناها 100 درهم يا خويا. ذوب. لا المشكل فيش لي كل ورقة ابو 200 هذيك ماش عجبتني يعني. كان يصرفوها لي 10 20 نولي نشد روحي اكثر، عرفت؟ تولي هي فيها بالرسمي وتتصرف في لحظة. والله نصرف 50 يورو ويمد لي ورقتين ب 200 وورقة ب 100، تك تك مشيت ال 50 يورو. غلاء الفاحش، انه الغلاء الفاحش يا عزيزي. تعرف ما طلعتش ال partie الفوقانية جملة. شوفوها في الليل. شنو الكورنيش؟ هاي منها هكا نوريك لوتيل اللي نسكن فيه. 90 دولار تدخل في نيويورك الزح. باش ندوروها فقراء. اجا معايا l'économie، حاول تسمع الكلام. قلت لك يا ودي l'économie من الاول، هي l'économie وغاليه لهنا، ماهيش économique l'économie. ديما مغرب. لا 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 لا. شارع محمد الخامس. بعيد شوي. تاع قداش distance؟ ايش الوقت ساعة تو؟ 10:30، زمني نص الليل. سندريلا انا راني l'auberge نتاعي سندريلا، عندي auberge سندريلا، قال لي ما تفوتش نص الليل sinon سكروا عليك الباب. سندريلا. جولة ليلية في الرباط. شوفوا ما شاء الله النظافة والرتابة وال gazon، باش ينطق ال gazon خير من gazon ستاد رادس. هادي غير ذي توا فيش مشكلة نتاع البذور ولا التربة ولا شنو نتاع رادس. فرج تبارك الله والله. هارج ما هذه القصبة نتاع القصبة هذه. الريحة، ريحة شو يقول فمي، شفت الريحة؟ يعني جولة ليلية في القصبة. خويا الرباط by night، الرباط by night. جولة متزامنة مع انتصار أسود الأطلس، المنتخب المالي، قلت المالي شبيني أنا، المنتخب المغربي. ربحوا اليوم زامبيا 3-0. ف officiellement منعنا، لا منعناش احنا، لا قدر الله meilleur troisième نلعبوا لهم. هي لا. إلا فتحت لك الصباح الله يزين على أمك. الله يخليك يا غالي. شكرا. OK. هذا باب الخروج. OK. مريقل اخوي، شكرا غالي، ربي يخليك. ها؟ شوي اخر يقول لي هات حويجك العادي. هاي متاهة هاي. ليه منظمة؟ زنقة الشبانات. شو هما هني؟ شباطات. خونا السلام عليكم. مرحبا. مرحبا. ايش فيك French؟ بدي يحكي لنا دارجة. الدارجة مرحبا خويا، مديت الكاميرا، شفت الكاميرا. ها في وجهي الكاميرا. وجهك، تشوف وجهك. مرحبا بك. Ça va fermer dans une heure, mon frère. Ça va fermer dans une heure. On a السكان في الولاية، on habite ici, on travaille ici. Regardez, ça c'est l'ancien milieu là-bas. نعرفوها حبيبي، نعرفوها، جينا قبل، جينا صديقي. جينا قبل، قلقش روحك. يلا ربي يخليك، ربي يخليك. هذا خويا لغة حيد. تعرفت يدي، اسمعني، système هذا حيد كاميرا واحد نعرفو الكل، ممنوع خاطر يقيديو بلاش badge. خويا السلام عليكم. كان شي vue زوين من هنا؟ منظر. منظر في la terrasse. هكا القدام؟ لا. ليك صغرون. نعم؟ C'est bon, c'est bon. بعيد. نمشيو. شكرا ربي يخليك. دي نفس هذوما الناس متحايلين بطبيعة، حاشا المغاربة الرجال فرحوا بينا، عاملوا معانا الباهي. فما ناس شرذمة معينة متحايلين، معناها قالوا احنا يلعبوا فيها comme si des guides touristiques، ينتحلوا شخصية guide touristique باش في الاخر يقول لك اعطيني شي حويجة. Voilà. يدي كل ثنية تهز الروم يا حبيبي، كلها تخرج. عطلنا اخرنا اخرنا فينا جهل في العالم. تي تكتيك يعملوا فيه، اش قلت لك انا؟ وين directement الزحوت الحرام؟ علاش انا خاويت معاه قلت له نعرف. اي ما انت سالته من بعد، جا قال لك زال خير، قال لك ماك تعرف. باش نوصل لحاجتي بيك، انا هو جا l'objectif معايا. لا لا. الظلمة تحيس. هذاك نتاع برج جديد تاع محمد السادس، اطول برج. هذاك tour حسب الجامعة مش كامل ريتو. اللي بناوه، بناه شو اسمه هو؟ حسن. حسن. Ouvert هذاك برج. البرج. برج حسم، حكيت سمعت واحد يحكي المنطقي مازال ما دشنوهوش، دشنوه على قريب. اطول واحد apparemment. ما عرفتش افريقيا ولا اطول واحد ولا اطول واحد. Donc عندنا اطلال على برج محمد السادس normalement، مانيش عارف الاسم بالضبط، اما في النهار خير هذا. وعندك هذيك ما نعرفش عاملينها هما شنو هذيك. مركز. هكا هو. صباح الخير، صباح الخير. العودة إلى الرباط من جديد، يوم المباراة تروح تونس تنزانيا الليلة إن شاء الله، العشية plutôt مش الليلة. Bon بت لهنا في l'auberge de jeunesse نتاعهم، أكثر حق option raisonnable بالنسبة ليا vu que الأسوام خيالية لهنا نتاع الكري. Donc راني في اتجاه نعمل قهوة ساعة باش نصحصح على الصباح، وإن شاء الله كان فما أجواء قبل المباراة نصوروا لكم إن شاء الله. هاي الأجواء وين نسكن نصور لكم شوية. هاي الرباط، الأجواء في منطقة باب الحد في الرباط قبل الطرح كالعادة توانسة بدأت تتلم. لا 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 لا، شوفوا الميراج عامل حالة. Pronostic صديقي. تونس رابحه، تونس رابحه. قداش رابحه؟ 2-0 ان شاء الله. 2-0. شكون شي marquer كان تعرف؟ صراحة هذا حنيبال ولا عارفه واعر. 2-0 بس تكبش 2-1 انت تكبش هكا. ان شاء الله. جميلة جدا كما العادة، كما الماتش الأول اللي لعبناه لهنا. شعب مغربي، شعب مضياف، شعب طيب، فرح بينا، عبارة نجولوا في تونس بصراحة، ما فماش حتى فرق. يعطيكم الصحة فرحتوا بينا، وإن شاء الله اليوم تأكيد الأداء نتاع آخر ماتش، آخر 20 دقيقة في ماتش نيجيريا، إن شاء الله نأكد اليوم وننتصروا، إن شاء الله في كازابلانكا دور الثمانية إن شاء الله. لما حلوة لهنا في باب الحد، جمهور تونس والجماهير الكل تتلم يعني في المكان هذا. لما جميلة جدا، الكرة لمتنا، لمت الشمل حقيقة، معناها فما حتى فرق تونس الجزائر المغرب تختلف الالوان، اما راهو كي تحطنا بحذا بعضنا ما تفرقش، معناها نفس الشعور، دين واحد، ثقافة واحدة، مذهب واحد، اللي تحب انت، معناها كل شيء 10 على 10. يعطيكم الصحة. عايش بركة فيك ما شاء الله. الانطلاق حول الملعب. اجواء رائعة برجولية في الرباط اليوم، عالميه. كانوا جمهور زاد على deux matchs الاولى، بالحق جاو برشا زاد public بالكدا، ambiance عالميه. ترشقنا الفلامات خويا. ان شاء الله بركة victoire. مازال تقريبا ساعتين على الماتش، تقريبا ساعتين ودرجين. destination station. هاي الرباط على المباشر، شوف النظافة والعفافة، اللهم صل على النبي. هاو البرلمان هذا، برلمان جاي بحذا station بالضبط. هو ان شاء الله victoire، ان شاء الله نبنيو على rendement نتاع طرح نيجيريا اخر 20 minutes. شنو؟ هريسه في ال terrain، خص اللاعبين يكونوا حارين. حارين، يرحم والديك، شكرا، الله يخليك. هاي station معبية، باش نقصوا تيكيات ال train. deux stations 15 درهم normalement. Deux stations نخلطوا ان شاء الله. انا نستناو في ال train باش يجي. فلتنا train الاولاني، كاو تعطيل نتاع قصان تيكيات. انا نستناو في ال train، deux stations نهبطوا في الرياض، معناها ربا رياض، يعني presque مش بعيدة على ال terrain، ماشي على ساقين. قالوا احنا في الملعب الاولمبي، الملعب الاولمبي بالرباط، مش ملعب اولمبي برادس. أوه يا ربي يا علي، صرنا Tunisie، أوه يا ربي يا علي، أوه صرنا Tunisie. خليهم يهبطوا ساعة، استنى. عبي الوسط، عبي الوسط، الوسط فارغ. لازم قدم خويا قدم. وسط فارغ، وسط فارغ. يجي هكا، يجي هكا. I've seen a different line train leaving back at a عرفت عبي الوسط نتاع تونس. يا واحدة واحدة لل finale، allez allez forza ragazzi. قريب نخرجوا لل terrain normalement 15 minutes، مازال اقل من ساعة. Allez allez forza ragazzi، allez allez forza ragazzi، يا مش normal، يا واحدة واحدة لل finale، allez allez forza ragazzi. Allez, allez, forza ragazzi. Allez, allez, forza ragazzi. كالعادة سير على الأقدام، ماشية اللي هي من ال station تعطينا في الصف الأولاني، معنا قريب نوصل stade olympique. تقريبا نص ساعة مازال على الطرح، ان شاء الله ما نتعطلوش بالدخول برك. الدخول الى الملعب جيبي. مازلنا معطلين تقريبا 20 minutes مازال، وانا في الصف، صف كبير نوعا ما. normalement نجيو كفو غرزة مع الطرح. Enfin دخلنا بالضبط مع النشيد الوطني. للنشيد الوطني التونسي. هلم هلم، في عروقنا الدماء، نموت نموت ويحيا الوطن. أراد الحياة فلا بد أن يستجيب الوطن، ولا بد للأمل أن ينجلي، ولا بد للقلب أن يتساءل. يا حماة عروقنا الدماء، نموت نموت ويحيا الوطن. نحب نخلط على الشنعة في ال 13 ان شاء الله. هيا الولاد، هيا صديقي، 13 هكا جاي 13. من يوم بعد بخمس ساعات. قالوا باش يشنعوها في 13 deux معناها صار. Oh, sur la Tunisie. يا حلا حلا في ال mi-temps، واحد يتعدى لل deux وكاو. انطلاق المباراة. هاي formation، normalement حطينا تونيك titulaire، عاشوري normalement نفس لعبة نيجيريا اخر 20 minutes. هاي انطلاق المباراة، ان شاء الله مربوحة. 11 minutes زينا نجسوا في اللعب، فماش حاجة كبيرة حتى لتو. لعبك الفيل دخل. اطلع شوية يا زميل، اطلع شوية. هاي صغير ياي. ديما تفرح في جمهورك. وعلى بابا شيرون وعلى بابا شيرون وعلى بابا شيرون وعلى بابا شيرون. نشوفوا est-ce que يعطي. Jouez, jouez, والكرة في ال filet, on va gagner. شوف. Jouez, jouez, allez, allez, allez. Jouez, jouez. On va gagner. Jouez, jouez. Allez, allez, allez. Jouez, jouez. والكرة في ال filet. On va gagner. شبكة. كرو من هنا خير. عيش اخو شعيش، عيش اخو شعيش، يا ربي يا ربي. Jouez, jouez. والكرة في ال filet. On va gagner. Jouez, jouez. 1-0 الحمد لله. Première mi-temps في penalty 1-0 اسماعيل الغربي. Bon، طرح prenable، معناها الحق تنزانيا mais c'est pas un adversaire اللي بالحق نخافوا منه، اما الحمد لله نجم نقولوا officiellement première mi-temps deuxième tour، معناها normalement رشحنا جولنا بي مالي تستنى فينا، وان شاء الله ان شاء الله نكمل jusqu'au bout، ان شاء الله نزيدو ماركيو deuxième mi-temps باهي، confirmation باهي. هاي الاجواء بين mi-temps، حق جمهور خير، زاد الجمهور par rapport على الاخرين، ambiance مزيان على الاخر. شجع ولا روح. تنزانيا عدت انا. 1-1. اول دقيقة مش قداش، 48 48 minutes واحد، bizarre، 90 دقيقة و score 1-1، لعبة كيما هي ما تبدل شيء، معناها تلعبوا على ال nul pratiquement، تلعبوا على ال match nul، وهذيك هو اللي رشحنا. ان شاء الله évitons اي surprise في اخر دقائق يا ربي، ولا ان شاء الله ماركيو. عمل trois changements je pense، دخل جزيري، دخل سليتي، حاج محمود قال لي، ورمضان، quatre changements عمل. فرجاني، voilà خمس changements. تفرج فرج. هاي باباي، هاي فرجاني هاي. الاولاد هيا. هيا واحدة. شكون شكون؟ الجوارات مهبطوا. كان ما نتخسروش ما نسموش، لازمنا نمرضوا بالدم والسكر، الله غالب، تغسور الدقائق الأخيرة. تونس يقدم القدام يا عاد، يقدم يا عاد. في réservé تو اليوم. ايش قولك؟ nul مع تنزانيا الراجل. هذيك هي، كما تربح بنما تعمل nul مع بلجيكا تترشح، نفس السيناريو هكاك ديما 4 points هيا. ال deuxième balle ما فماش كومبو. جمعية. الصخيري يقلب فرجاني، فرجاني يشوفك السمك، شوف كل شيء يا فرجاني. من انا صغير طلعت نعرف تونس ترشح الدور 9 نقاط، عمري ما ريت بحياتي. هذيك في الاحلام، 2004 ما عملناهاش. قال لك تونس تترشح 9 نقاط. برا بابا برا. 4 ما عملناهاش. شوف ال contrôle العزيز الغالي، هيك ال contrôle العزيز الغالي. كالعادة أجواء ممطرة في الرباط كما العادة. يا أخي ضيع في الوقت الآخر ولا شنو؟ يا أخي ترشحوا troisième بالحق، كيفاش بدينا على 3 points؟ 3 4. فما 2 points، 3 4، اها هما فايتين السودان، فايتين انغولا. تنزانيا باش تولي 2 points، 3 buts. اه كاو مالا كاو logique كاو. donc normalement تنزانيا meilleure troisième تتعدى حسب ما فسروا لي. تشوفي جول طايح. ما تشوفيه انا مردود، معناها تعيس جدا، بنالتي بلا بونت، والمتفاهمين على طرح طاولة، عرفت؟ الجمهور يزفر. طلع كازابلانكا ايه. إيه، لازم نتخسروا هكا، لازم معناها، sinon ماهوش المنتخب التونسي. مستحيل مستحيل هكا نونشينيو زوز ربح ورا بعض وثلاثة ربح. لا غالب، مبروك علينا ترشح لمحالة، ما فرحوش public وكاو. طريق العودة، طريق العودة من الملعب. بعد الأداء الهزيل، الأداء الهزيل جدا للأسف. معنا ميتين من هنا.